الو هاي امي. شنو يا امي؟ انا اريد اطلع. شنو اول ما اطب للبيت تروحين الصخرين؟ والله ما ابي حيل ما عاد روحي. اخويا هاي امي موتتني كل ساعه روح جيب لنا فلاشي وجيب لنا فلاشي اول ما ارجع من المدرسه. هسه شوف النحل. دير بالك على امك يا البعدها وياك، ومو فوق الظهر عالراس خليها. دنيا بلا يا ام ما تسوى بيها نعيش، اللي فيش دنيا وام ما بيها. يم قلب ينفح محنه ويم سوالف دافيه، ويم دمع يجرى على كرش الجنه حدرس غافيه. الدنيا لو ما نور وجهك عند ظلمه وطافيه، يما مدغوش النوايب والدنيد الصافيه. يما الخبزه من ايدك لذيذه وبيحك للعافيه. يما منكون انت مره، يما منكون انت مره غزمه ايدك كافيه. علمتني الغربة يما المال أم الكون سايب، وعلمتني الغربة يما المال أمال حبايب. زاد أمك ما تطبخه طابخة بجدر النوايب، بيوت ما بيها أمهات بيوت مهجومة وخرايب. تلالي ذكرت امي وعلي كانت تلالي، لله يا الولد لا مو تلالي. اسف سامحيني بدعت الله عليك. سامحيني بقد ما صحتيني اني واسوي نفس ما سمعتك. سامحيني يا يمه بقد ما زعلتك انا. سامحيني صعب الجنه افوتها غير من ابو سيدي. سامحيني يا يمه.